سلام بنوتات، يا ربي تشتركوا معايا في القناة ديالي يا ربي المتواضعة يا ربي، وتشوفوا الفيديو حتى الاخير يا ربي. وشكرا لكم البنات اللي كيشجعوني، الله يعطيكم الخير ويعطيكم ما كتمناو يا ربي. المهم البنات جيت نهضر لكم على الكريمات ديال الميركادونا السولار كوربورال والفافيال حتى هما راه كاينين شي وحدين. المهم البنات غادي نبدا لكم بهاد الكريمة اللي هي دايرة غير 4 اورو و20 الثمن يعني الكبير، وكاينه الصغيرة ديالهم دايرة غير 3 اورو و40 البنات سنتيم. المهم كاينه الكبيرة وكاينه الصغيرة. المكونات ديالهم صراحة كاين شي مكونات اللي زوينين وكاين شي مكونات اللي شوية خايبين. اللي ماشي باستطاعته ياخذ شي وحده غالية ياخذ غير من هادو، ولكن اللي كان باستطاعته انه ياخذ كريمة مزيانه وماركه زوينة وما فيهاش مكونات خايبين يحاول انه ياخذ شي كريمة اللي مزيانه ومن ال pharmacien تكون احسن، اولا شي ماركة اللي زوينة وتكون خالية من المكونات يعني اللي غادي تضر. المهم هذه البنات شوية فيها المكونات هي زوينة، ولكن تقريبا بحالها بحال هذيك اللي وريتكم ديك الرخيصة، يعني تقريبا نفس المكونات ما كاينش شي فرق بيناتهم، غير هذه ماركة نيفي يعني غالية شوية والاخرى راها ماركة ديال الميركادونا رخيصة. بالنسبة لهذه البنات اللي كنوريكم صراحة البنات هذه زوينة، هذه فيها مكونات زوينين ديال نينيوز. صراحة انا عجبتني، فيها مكونات زوينين ماشي بحال الاخرى، واخا هو الثمن ديالها صراحة زايد ولكن زوينة. بالنسبة لهاد الكريمة فافيال حتى هي البنات زوينة، وفيها كاتبين فيها انها كتحيد حتى les taches اللي كيكونوا في البشرة ديالنا، كتساعد على باش les taches باش يتحيدوا، وكتساعد حتى وكتحمينا حتى من ديك الدرجة ديال الشمس باش ما تاثرش لينا على البشرة ديالنا، وكت hydrater من الفوق حتى ال hydratation كت hydrater لينا البشرة ديالنا، وفيها حتى ال acide hyaluronique اللي هو كيساعد علينا، كيساعد البشرة باش ما يخرجوش لينا التجاعيد يعني بسرعة. بالنسبة لهادو البنات اللي كتشوفوا يعني ماركة ما غاديش نقول لك زوينة واعرة خديها ولا شي حاجة، ولكن ماركة عادية يعني حتى هي كريمة faciale. كنقول لكم يعني اللي ماشي باستطاعته ياخذ غير هذه، راه حتى هي كافيه صراحة، حتى هي راه كافيه، لان ما كنستعملوش حنا ديك الكريمة faciale قليل فاش كنمشيو للبحر ماشي بزاف، او لا قليل فاش كنخرجوا هكذا يعني la piscine ولا الشمس ولا هكذا، يعني قليل، يعني غير هذيك راه كافيه انا حتى هي زوينة. المهم البنات هاد الكريمة هذه اللي جيت نشترك معكم كابتوريوها وخذوها، غادي تنفعكم بزاف. هاد الكريمة ماشي كريمة يا ربي خيل، ولكن هو على شكل كريمة كدهنيه الجسم ديالك، هو خيل بحال هذاك الخيل نتاع الالوي فيرا اللي كاين راه هو كاين في الميركادونا، ولكن هذا خصوصي للبحر. يعني منين يخرجوا وليداتك هكذا وحسيتي بالبشره ديالهم حمارات ويعني طايبه بزاف حامية، كديري لهم هذا الخيل هذا كيبرد عليهم هذيك الحرارة وكيبرد عليهم هذاك الحريق ديال الاشعة تاع الشمس. يعني هذا زوين يكون عندنا البنات في ال sac ديالنا ديال البحر اللي غادي نديوه، ضروري يكون هذا. انا خديت واحد لان ما كانش عندي، وفاش قريته عرفته غادي ينفعني، وبالخصوص انه مصنوع من الالوي فيرا، حتى الاخر اللي حداه راه هو كيصلح لهذاك الشيء. كاين البنات بزاف ديال الكريمة solaire اللي زوينين، ولكن انا ما غادي ننصحكم حتى بشي حاجة من هذا الشيء كله. اللي بالامكان ديالو ياخذ شي حاجة ما احسن ياخذ شي حاجة من غير هذا الخيل هذا وهاد الكريمة هذه اللي وريتكم في الاول. هادو هما جوج حويجات اللي تقدروا يعني تاخذوهم اللي زوينين بزاف.